سلام الغزالات ديالي، لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بالف خير. بالنسبة لهذا الموديل باقي كيسولوا عليه الناس، راه خرج دخل في تلوينه جديده. بالنسبة لهذا اللوين هذا البيج كان مغلوق ديالو، دابا كاين المفتوح. وهاد الطريزه هذه دايزه بالصم، وعاد هذه اللي بحال الراندا ودايزه هكا الطريزات بالالوان. هانتوما شوفوا، كتجي في اللبسه رائعة والثوب طايح كريب، هذا طايح بزاف. ها اللوينات البنات، كاين هاد الزرق ملكي، كاين هاد اللوين هكا، كاين الكحل لون في اللون والطريزه بالالوان، وكاين الكحل بالصم والطريزه بالالوان. كاين هاد اللوين هذا. شحال بقات عندنا فيه؟ باقي عندنا فيه هذا تقريبا، بقى فيه شي بياسه ولا جوج بياسات هاد اللون. وكاين هذا الكحل بالخضر. وهادو البنات بقى عندي فيهم وحده وحده، بياسه بياسه. الغزالات ديالي، الموديل ديال الخلاله راه عاودناه لان مازال عليه اقبال، مازال كيسولونا عليه الناس، وحنا بطبيعة الحال راه الاشارة، الحاجة اللي باغيينها الناس وكيطلبوها راه كنعاودوها. هانتوما البنات شوفوا، كيجي غزال، فيه طريزه في الظهر، عملي هذا البنات، وكيجي taille standard. هاد جوج لوينات ما لحقتش باش نفتحهم لان وجدوا هما الاخرين وعليهم الطلب. هاد ال orange كانوا كيسولوني عليه الناس بزاف. كلشي هاد الالوان اللي وجدت لكم هما اكثر الوان كان كيسولوا عليهم الاغلبيه، هادشي علاش عاودناهم. هذا ال rouge brique clair وهذا foncé. هاد اللوين حتى هو بزاف سولوني عليه، ها هو رجع. كاين هذا وهاد ال bleu jean. لوينات كيحمقوا، لونين سيك في لون. اللي عجبها شي لون دير له screen وتصيفط لينا في هاد النمرة ديال الواتساب. مرحبا بكم. الغزالات ديالي، بالنسبة لهاد الكنيدره راه كنت صورت لكم في bleu roi ودارت ال buzz، انا عاود صورت لكم في لوين اخر. شوفوا الطول ديالها، فيها واحد الطريزه غزاله بحال داك الطرز ديال الرديخ، كتجي رائعة في اللبسه ومخدومه بالصم. هذه taille standard البنات، كتلبس كاع les tailles من médium حتى لل double XL. هذا ال noir ديالها بال bordeaux marron. هذا هو ال bleu roi اللي كنت صورت لكم. اللوينات فيها غزالين. هذا البيج، هذا ال beige بال marron، والاخر ال beige بال bleu، وهذا بحال ال rose، بحال بيج مغوزي شي شويه. وكاين هذا اللوين. اللي عجبها شي لون دير له screen وتصيفط لنا في النمرة ديال الواتساب اللي حطيت لكم هنا. الغزالات ديالي، هاد القنيدره هادي راه كنت صورتها لكم في ال bleu roi، كتجي غزاله في اللبسه classe. شوفوا تبارك الله، كتحمق، ديال رمضان. تنشوف انا تنتفكر رمضان تبارك الله، الله يجيبو بالصحة والسلامه. هذه البنات راه taille standard، كتلبس من ال médium حتى ال double XL، ولكن راها oversize، غير باش تعرفوا هذه النقطه، راها déjà هي style ها وافي. انا غنوريكم اللوينات ديالها. اللي عجبها شي لون دير له screen. كاين الاحمر، كاين هاد اللوين، اللوينات غزالين البنات. كاين هاد الزرق هو اللي كنت صورت لكم، هاد الخضيضر حتى هو غزال، bleu marine، كلشي الوانها كيحمقوا. هذا ال rose fuchsia، الخضر عاودناه زوج مرات. مهم، وكاين هاد البيج بحال ال taupe مغلوق شويه. اللي عجبها شي لون تسكرينيه وتصيفطوا لنا في هاد جوج نماري هادو. انا زدت نمره اخرى وزدت بنت اخرى كتخدم معنا شاده التليفون، الله يرزق. الغزالات ديالي، بالنسبة لهاد الموديل ال évasé، اللون اللي صورته لكم كيتسالوا كيتفقعوا ليا الناس، انا درت لكم لون اخر. راه البنات راه شوفوا اللوان كلهم كيحمقوا، غير خصكم تلبسوهم. حاجة فاش كتلبس عاد كتبان. انا نصور لكم من الظهر كيفاش داير، كيجي كيحمق. انا نوريكم اللوينات. عندي البنات البوردو، كاين ال noir، ال noir راه تيتلبس حتى في الخروج بحال العباية. كاين المفتوح ديال هذا المغلوق، وهذا مفتوح ديالو حتى هو غزال تبارك الله. كاين البيج، شوفوا ال beige، ال beige راقي كيجي في اللبسه. كاين هاد la couleur هادي turquoise حتى هي فنه. وكاين. الغزالات، بالنسبة لهذا الموديل ديال هاد القنيدره اللي حتى هي تبارك الله لقات اقبال في الطريزه هكا وفي الكميمات، والطول راها طويلة البنات. هانتوما كتجي taille standard. انا نوريكم التلوينه الجديدة ديالها. شي لوينات راه عندي فيهم كمية قليله البنات، راه الا تسالاو ما عندي ما ندير. بحال هاد اللون تا هو مبقاش فيه بزاف، ال noir بال bordeaux، ال noir ما نهضروش عليها البنات. هاد اللون تا هو جديد ولكن عندي فيه ستة الحبات. انا تبارك الله السلعة كتمشي حتى في المحل البنات، راه هذاك الشيء باش ما كيبقاوش اللوان. كاين هاد ال bleu marine، كاين هاد الموطار، هادشي كلشي عندي فيه كمية قليله. كاين البوردو، يعني اللي شافت الموديل تحاول ما امكن ت confirmer معنا la commande ديالتها. هذا المفتوح ديال هذا الترابي، وهذا بحال rose bébé، ولكن هذه بقات عندي فيها جوج بياسات. الغزالات، هذا الموديل محبوب الجماهير تبارك الله، دار واحد ال buzz. شوفوا الطول ديالو وكيجي محترم في اللبسه، taille standard، والكميمات ديالو طوال. هذا راه même ديرو حتى شال وتمشيو تصليو به، زعما ما كيبينش المفاتين ديال الجسم. هذا كيف قلت لكم standard البنات، كيلبس من ال médium حتى ال double XL. اللي عجبها شي لون دير له screen وتصيفطوا لنا في النمرة ديال الواتساب. راه فيه بحال راندا هنا، هذا راه طرز وفيه هاد الطريزه هكا دايزه بها من الجناب. هانتوما هادو اللوينات ديالو، اللي عجبها شي لون سكرينيه وتصيفطوا لنا في الواتساب على النمرة اللي غنحط لكم. ما تصيفطوش في الخاصة البنات، راه كيكون الضغط، ما كنجاوبوش في ال privé ديال الانستغرام. عطيني اللوان الاخرين. هانتوما الغزالات، هذا اللون الثاني، هذا البترولي، شوفوا حتى هو راه فيه طايات من ال médium حتى لل double XL. ال médium هي اللي لابسه انا دابا، كنلبس ال large، لبست فيه غير ال médium جاتني مزيانه. غنوريكم التلوينه الثانية ديال هذا الموديل. كاين هذا marron، كاين bleu marine. bleu marine بقات عندي فيه شي جوج بياسات للاسف. كاين هذا الخضر حنة كيجي رائع حتى هو في اللبس، هذا الخضر حنة البنات. هذا راه صورتو déjà واقيلا. ال rose مبقاش، ال rose double XL ما بقاوش فيه les tailles بزاف. ال rose fuchsia، هذا الزرق باقي عندي فيه تا هو كمية قليله، هو اللي صورت لكم ديك المرة سالا، ولكن غادي يعاود يوجد غدا ان شاء الله، ولكن غتوجد فيه كمية قليله. ال rose bébé بقى عندي واحد في XL، وهذا الموطارد تا هو بقات عندي فيه شي حاجة قليله. تصوروا البنات الغزالات ديالي. ها انتم بالنسبة لهذا ديال الخلاله مازال عليه اقبال، داكشي باش كنعاودوه. كاين هذا ال vert eau غزال كيجي في اللبسه تبارك الله. هذا au lieu باش تلبسو بيجامه تلبسوه في الدار، كيجي منخوي وغزال، والثمن 200 درهم فقط. كيجي حليلو في اللبسه. عطيني كاع اللوان. ها انتم الغزالات، في هذا ال bleu jean، فيه هذا ال orange، بلاتي البنات هذا ال orange، فيه هذا اللوين، فيه هذا ال rouge brique، وفيه هاد البوردو. لويناتو كلهم غزالين. اللي عجبها شي لون دير له screen وصيفط لينا في هاد النميرات هادو. هاد راه زدت نمره اخرى البنات، بالنسبة للناس اللي كيقولوا ما كتجاوبوش، صيفطوا في النماري بجوج، واللي جاوبتكم الاولى annulez مع الاخرى، قول لها صافي راه كنهضر مع البنت الاخرى باش ما هما ما يتخربقوش، وراه يجمعوا لكم la commande في اقرب وقت.